Suratul Ankabut. Le chapitre l'araignée. Du verset 28 au verset 45. Na wala kade nan na wungira to sinde. Ba alaga wala kade sona wumbe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم ولا إله إلا الله فاستجب لنا ولا إله إلا الله حتى تغفر وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أعوذ أنا أنتظر فيما بالله أتعالى من الشيطان أخنا تنغ شيطان خاد بريا خيما الرجيم شيطان نغمبر في النما قنا سيرا ألغان بلنجرا برين بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجريها موسى إن ربي الغفور الرحيم الرحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ولوطا على ذلك أنا يا محمد صلى الله عليه وسلم أنا غير لوط فما في يا خرين إقامة خيبة إقامة إسوار يا خرين إقامة خيبة. نعم. إد. تمنا خير. قال لقومه نبي الله لوط تبرع مشاخام خيبه. نعم. يقول نبي الله لوط. نعم. اتنو أبابا تارا بابا خويا. نعم. إبراهيم. نعم. اتنانغا وقتي تانكري كابور. نعم. اتوفى فتان. نعم. أوا إيراك بخيمة. نعم. بوري نغسكا بالاسين. نعم. نبي الله لوط تناسكا Saduma. No. Awa kera ya fanza kera ba fulo ko mennefa. No. Donc nabi la lutu na ramase agame khebe. Innakum ana wadanna kan yiki la ta'tuna al-fahishata yo yana wutan yi fenya moli nan na ba ma ba fenya na kan yokon yo muluna. No. Na kan singe famu da ba wutan ya ma sabaqakum biha min ahadin mi ginda yo singe muti wutan yara min alalamin dali se yama dali se singe wol ko bi da kan singe folo wutan bo mo nan na ba fera a innakum ana gambaro mo ko yana wutan na kan yake la ta'tuna ar-rijala yala wutan wo kun sama kabe nan ma ba wo gawo hayu da bai khambi bilila وتقطعون السبيل ومن غكلا فنبلو يوين غانيكي وتقطعون السبيل ندنا ومن غدغو كراي فما وكراي فما دغو والكوب دباخريما وانا مخين خيتو خميره ودتو نيما وفنيا خيرا بيدا تقطعون السبيل ندنا نكي ندنا تقطعون السبيل وكلا ما دغو وغانا فلي بيدا brigandage les coupeurs de route tafsir nefana wataqta'una as-sabila bi sota kira wo barrage samenita ka parce que di sota makine nan ka khami khimu fa hayi ba gine kada sa ba khame na amma mara di fe bala abara di fe tankira bala watatuna al-munkara wa man watarima wa waliya khe fanna bama fi nadikum wa khamalandi Waka café yire. Anu waka maison de la jeunesse. Anu waka fariti de bele waka malande. Wo wol kobi da ba mai ne fan. Alani ya tankene ma. Ina fa so mene. Du wanta muso ko ne da rafa. Bir na geli na. Ibra me. Kamar ko na tangadi. Wallahi ajire na be.
ayire na dancing yire na be mi na sona birna gel nan fa la lo koy nana ngala mi surtout na ngam ke la fête des amoureux anun lo betende non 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 ha e ba ne wakati nde dangi fo kwa ya saka tele to keli ina da in kwa yara na kure ina shiga makaka ma kure longo din de na mene ibe ko bin de fan kenne wakati nde karmo kenali e bin mageli nan farafa fo kwa ya jeunesse to keli ne kalima wallahi awana maliki watatuna almunkara wo fe nya khaira ba ma fi nadikum wa kamalan de ku فما كان جواب قومه أتوقع وندها أمريكا ما يابين ففين سيسربه إلا أن قالوا فويتا فلنا بكورين ائتنا بعذاب الله هاي نغديها برلم غبه نقول هذا فعلا كان كتير فمو يغسى إن كنت من الصادقين كيدا سفيندي نندي فلا ندنا أمريكا على ما تندي أي كان كتير نانسيتوما ما فاتن يكان كتير مو يغسى قال أكيد غايفا قال نبي الله لوط نغامسين ربي أنا غايتام ماريجي انصرني أنا غمبامبدين دينا ويبدي يغملي على القوم نخي خلما المفسدين نخي فيندر كان الربيرة لما طالبوا بالعذاب نتيمي إبادين يغنكت يا مخوراما وقد آياه أمره يخافي بدا غارتك انديفا لجما إلى ربه نانا نخا كنسا ماريجي ما يطلب نصره على قومه على خاملي أهم خي كونترو الذين كانوا شر قومي نغي فيندي آدم دي فام بيرن كوبيدا برامي بيدي يعني يلا homosexualité يعني يلا أو كوبر de route ياتا نفن يلا ياتري أو أنا غي دان كفا أنا غي بي يها فرين سغان يبر ما رسبتي تيومبي أن محمد صلى الله عليه وسلم أو خان ميم يارا با وي مولي منو ما ياخرن دي مخي دا خان ميم خمارا افيران دي يا يمن برا فيندي فندي ما خيمبلي دا نميم محمد بابي اتواري نو يا با انا كايسو ما امي خي دا كل من بي ها ينا ما انا مبي فندي في برا دو خيلا بولي ما نخي بي دا بي دا او يها يبرا فاحشت يول كوبي atonya ko ha kenya na kai ana man nya ko kenya na kai ana man haramu ko kenya na kai ya ye fa bar wundo na karante na ina kama homosexuality ya ana ga ya ye bara mace wumbe khamis miya sariya na dan na kai da su kwama lamma haddu khabai bara me haddu nan lamma bai nan lanke ima gona fima na me nan mace amu finni ma kai dai ka kiti sa kiti ma me da me te ka ma sin yin ne lune na ana wona na kan su ka kuma ra ba fe ana ka waka kan yi mago na walamma ja'at rusuluna ibrahima ala dali kabila wono kai kore ndamma خيري نغفا نبي الله إبراهيم خما بالبشرى غفا خبار فني في أما يخار سوا إبراهيم إسحاق ستوفيلا بس عمر نكرنه وبشرناه بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب نعم bon خيرا نغفا ما غفا سوا غفا نبي الله يعقوب خافي دنتجابه أفلا في إخا جنة سارة تفامنه دي خمن دي سوتو دي نعم قالوا إننا يا خران نبي الله إبراهيم به نعم إننا مودن نكايكي مهلكوا أهل هذه القرية إننا مودن فيندري جيتا مخي حلقلاننا يبلا مي إنك بلغتي سادوما بريما إنك مفهمني سادوما كي على كده مغنى كلمة إن أهلها أنا
na ke na kannaki saduma ke na kannaki كانوا ظالمين ne bara findi ya takantoya ge nan na li anfusi takanina bi ghashani dunubi junubi da ba fera wa itiyanil fawahishi anu wal ko mol mol da ba fera قال nabi allah ibrahim na kama sebe إن فيها لوطا he ana wasi ga fe na kai ta na kanya kata deki ana ga luta na de ibara me ana ga luta na ana ga luta tanu ko bi kamara قالوا ملك نغابه نحن أعلم إنها مغتان كلون ستوكني بمن مغافيرا فيها نغنى مني مغفاني نغنى أنو مغكوبي نغنى إنها مغتان كلون دنغفيرا تنا إبويا غسايدي لننجينه مغبرا مغكالي مغفامني awa lutara tangade mufamene lutara tangade wa ahlahu anu ga dan baye min al halaki ma illa maratahu fa ga gine kirinna na talluma halaki ne ya kanati ina ga tan famene lude min al ghabirin aw halaki mi khayama fa sawfa tahlaku akani gine tan famene halaki de ma'ahu na yamai fogora ni kufuriha aka kafir ya sabura wa mimma latiha lizalimina anu sana kan tire ko be dera anu sana kan tire ko be dera ibada me aba hamori ka wande da kai tima da muge mu da fandama ibada to dan na ne nan dera malike na ga fada nabiyillahi ibrahim be ina ga agine tan halaki me dende نعم ولما أن جاءت رسلنا على ذلك بتيمنا غكورة من خيرا كرنيه لما لك خيرا كرنيه نيتو بر فاتيمنا غي نغا جبريل نميكائيل ننارا لوطن كبيتو بس نغا لوطا فان كون يلي كورة قال من كلغي مين عندي ابراهيم كلفه النبي الله ابراهيم كون يلا من فلسطين كلفه فلسطين بليدا سي بهم نفينا غني تورو وضاق بهم درعا أنينا كي ختامة بوينا كريا قوما أنينا كي ختامة فان إبراهيم بس قاقوا إيرا نغي فاقي ملك نغي فاقي إفاقي سجد لا كي نما بس سجد لا توفي إفافسو نبي الله لوط بوينا كريا قوما فينا كني تورو سكت لا توفن يفافي يتامي فقالوا تو وقت ندي ملك يتين خلو تبه لا تخف انما همه انما كنت في المغتنا ولا تحزن اما انما سونو حالي مو كنت انما غاخو مغتم مفيدا ولا تحزن اما انما سونو علامه مغيرا سيهلك نخم فما هلك دي mi ahali kai tammadin bai ya mai kaban kuke ya ma al zalimin ni me kobira inna ina mutan na kan yiki munajjuka ina mutan fa mene itan na kisi de min al azab kelfere ya an kate ma anta itan yu wa ahlaka anu ye khadim bayai i khagine mumini anu ye khadigine firinyi bala me atamma fe mutan mo wede ko la ka fe kui aka gine kere gine firin nan a gine kere anu aka di gine firin ne nan fin daga mu'mini da illa imra'ataka na ga foi ga gine kobi kanati ana nan tambara lu na tan famene lude min al-ghabirin harake mi khayyama dangi mi khayyama tan fama lude ne nan yama ina ga na fala be kere na ina abena mudan na ganki munziluna rijzan mu fa mene ya kankata korko gorde ala ahli hadhihi alqaryati yitaike ma saduma taike anun saduma do hobore ta sol fe nan nara na mu fa mene ya kankata korko gorde yema minas samaa ya kankata na kan safadan makore ma bedida bima wali sabura kanu yafsukuna ina wali kobi na kan nabafe e fasikin tiya na kan nabama ina mu fa man yanka ta korka nan du shude kunna walaqad tarakna minha ayatan naturaba suba temui
نتيمو على برا إبرا فلا نبي الله لوتا به إنهم بيخادم بيه تونغو إخا مني وخبيما با مخينا ما كوبرا تودي بنا ما أي نفري أنا غايد كنا في أنا غايد تونغ أنا غايد تيار أسكام يربان بنا أسكام يربان بنا أنا مخينا مي كوبرا تودي بركة جبريل فتانو فا قبتين يدا سو تاي بوما أتو تاي تونغو كيب نتونغو خوي تاتلا خوي نانا إبين نانا خوي مي غايد جنيه نانا كوبرا تو أكوبرا تو كده نبض مالك جنيه على كده برامي إفا تا فيتوفا أفا تا يوسون أفا تا فيتو أتونا ربا تنايجي مقولي فانفافاناما إنما إنا منزلون على هذه القرية ريزا من السماء تنايجي مقولي ما جي مقولي مندارا جهنم جي مقولي ما جيلين قي ننام في دي تنايجي أسوسنا فمن فاي نعم كرمو ولقد تركنا منها آية أنا دالي أنا غندمبرا كابنا كونن تنقمالو منها نتعميني بينة نغم كننقي لقوم كون مخيبه يعقلون مخي خاكل سوتوما parce que ina fe na li singere na miemme wakati mkhai na idangi mena yita to bena yita be na ina yita tabu nyina na fari tabu nyina na fari bada me amu afi mun no kongo fe na bada me aha liqawm ana kon mkhai be yaqil no khakil sutuma nena no khakil so de khakul nga he ina ga be non dinara so ben de nan dangi ka be mba ye fe nan kana alama ma mutan fa no ma fe kana alama an ko na xam be ke so nan fa mu so to na khakil khor kanye ala nan ma aton ko ma lu ko meni ni nan be aha ana ga be ya bada wannan kolon nabi allah ibrahima akhaburo khoy ana kini umar na tobe parce que be abara nabi allah luto abara na ka pati tongo asingena na kuma fala na ka maleke ba na ka wono mata kiran halaki de mumini kiran na mumini khasabi na dan naga ina ka adede ko mun arba ana wono mata halaki de mumini solofere na dan naga ina ka adede ana mumini sahanko ina ga mu mun arba he ana magana na ana ga luta no ga dan bayyana de ifannane ina ga nahnu أعلم بمن فيها إبراهيم أو النبي الله إبراهيم أخاي كنت فيلي إلو تكافيدا أنا غومبر نتوبي أنا غيا هاي برا مسي ومبي ميخينو ميغفاني باريفي خيتا مو بدا نغا كلا فوق نمو يمونا فما سيسير كا من لم يسرع به من تأخر به عمله لم يسرع به نسبه مغينا غنغا والفنينا لوخامبي إخا بربوري يا فني مو يخدم ياري نقول أن ولي كار سمين غناني نعم أتانا غا مدينة أنا مو نومي منو فندي أو مرنا كنكا لم يمت صلى الله عليه وسلم أنا غمسنا فاطمة تبني أنا غمسنا أتنين نا سفية تبني أنا غمسنا أبابا ترى أباس أنا غوانا كنا بام وقوي ولي نبادي أي برامي أنا مغينا ما فهم ده أدي جام لقاه إنه ولي فاي إذا تيجي ولي فاي كتير سوي بيبي وتام كسفانة أم وتانا نبي بونسيرا أنا غموسي فهم وما منيدي donc be wonna nan to be nabi allah luto aka gine kirin mallu ya hankate ku ka bar bore ya nun futu bore ya nan sami khimu na famanu e ko lo namlu ma ya hankate ku ba fe na da ana won bara to be fa fa fe ra mi gi ya fe kon ta filera fe fa ina langa ka yo ai ya iman ka kon ta filara ina matin fe ya ka so to yira ما وناتو النبي الله لوتو كنت في لقاء مي خير خاي قنيرا ونا كنا ميم صلى الله عليه وسلم شنو وين انا من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه انا مي خيون خلاك على را الى خال جامل غيره ما يقوم مسوق وين خا بينه يقوم مسوق وين بينه مي خيو مي خين خي خوي بينه ما يخا تا ديفلوبمنت
kono khamihine ke khonyere nyaw wakata mu develop نعم yabara me نعم ana ga ya yabara wonjin kanjira نعم afe nya ke tan alamene mi ke ka londo mi ke ka dénoncer ceci ne mena ka londo ka yambu نعم وشعيبا أنا إذا شعيب فما فيا خرن يا محمد إلى مدينة نخ مدينة كي نعم أخاهم إنجر كرينارا إبرم بربور كرينارا فقال نكوي نبي الله شعيب تتلو أنا غيما سينكوري يا قومي أنا غوت أمم خيو اعبدوا الله أنا غوغا أتلا باتو إبرامي أنا غايبي شعيب هو نبي عربي عرب خيرا ديكنا لا تما عرب يفنيا بين نمي خطرو خيرا نخمين ياما نان لان شعيب ما أنا أخيتانا نتا نانكلي مديانا est-ce que nabi Allah Musa siga Madiana da naka ta yi Madiana kere ina raba ka ta yi Madiana kere ma raba ko ne nun nabi Allah Musa ga wakati ta ku po ye keme ne ta gi nabi sai ne ishu abido nana to wore na kai a nabi Allah Musa siga na ga ko yi Madiana ala ga ko yi fa yin dina mai ishu ayu kamara ikhabari ta yinu nabi Allah Ibrahim nan makore bodo dalkima ade wakati tanken yam naam kalmo wonga warjul yawmal amisi akara naga amike be ya qawmi utamma min abdullah wa ta'ala batu wahiduhu wa qala tawhid wa qakir bagaya fi ibadatihi abatu fi kui wa ati'uhu wa qasuq fi ma sayra yamurkum aw yamarma bihi nakanna wa inhaakum anu awoyo atoy nakando huma wa kana famme min at-tatfifi kelifera yulo kobi yama tatfifi raba fi man ghasir raba fi fil kayli wal wazni mani ya shekui ana wogule ne fogora warjul yawmal akhirah ana woman kala aliyama lo gaifanna ina arabu ku molin ditungu ana fala raja dan ke wo ga wo ko tiara me be wo halara fa fala fera ami kayna fa kelmene wa tawaqqa'u daima mashi'ahu ana temu yetemu wo yo khalu nafa fema wa ghafu ma fihi وقا خفير أنا خينا الجامع لقول مي أهوال وأحوال فيما قا خويدا أنو لحال ما فين ديلا فإن ذلك يساعدكم ننو من هو مليدي على التقوى القوة قا على نعم ولا تعثوا مفسدين أنا وانا ما فين دي والكبر بيرا في الأرض وغكوي إنا من عصا نغنك عصا يعصي أو عصا يعصو wal ko bi na mai na kan fam dangi fasadu fanna na'am ibada me ha na wal ko bi daga wannan finni wal ko bi da wannan danin na dangi da ba wal ko bi kuyi filat bo kuyi ibada me bi naqdil mi wazni wal kayli eli won mi khay na qasi seda na qasi won ma lu na bara wo man na ma lu kilama do kay fanna bara parce que ne fanna couper de rouge ya fanna ba ma shaba famma mi khay na'am akadabuhu نكوي أنا نبي الله مدينة كي نكا نبي الله شعيب متندي بدأ مين فأتوي لنا نليفا ودعا إليه أنا فنكا إدان كفا أنا قاعد يدوالي بي أنا ويتا أبيتا بي مكسما فأخذتهم الرجفة أنا نكوي جبريل خاسرين قرقو نكا يسوقو ندينا رجفة أبوكي خاسرين نكا يسوقو بدأ مين ننام في النخاع هلكي سابرا فأصبحوا جاثمين نترى باكور فأصبحوا إن غيكوي باكور جاثمين إبرين خنبرا سينك في دارهم إخافو خيديرا إمفاق بانكي كوي نبير مني كبدا جدلا يمي إخاميني أوا دقيبه فلك خيجي الكلمة هي بين تنقوغ مني بين خمينا غارسين أنا وما ظلمهم الله أنا غنكوي أنت لا خموي تونيجي كونو إتني تكان تونيجي با خيري باني بها وقت كونكوي تلو مكورو كسرين أنا غبي فان يا يفان يبرا ما رسبتي ومبتا وحيدرا
أما برا ما على سواتي ومبه خير محمد بافهم خير يا صلى الله عليه وسلم أنا غبي وانغا كلو كناري دبا في بوخي كوي أفا في كناري موليون هنا توني دو خنارا مثل مياكوي أفا فيندي شرك ربا هذا فيندي كلام دو خوينا نبا أفيندي يلكوبي أنا نبا مغي خانا قاسي إخا مانية سيرا إخا بيس سيرا ألو وما ما كتير فيك نخانا تو تب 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 وانغا كلو النبي نلانك في ده حرام ننا وما انغا كلو ونما تين على خونو والله مخينا على خونو على خاجي سوكي مغاو مغاو اجي سوكي مغاو انو فان وما كرمو خندنا على خيا فاما امين الله لا يمار ساغما انا خبينا كم فتتون تجي سودي انا على نار وتنتارا يو تنتجري أنت على لما تاسوني يبقى تنتجري أتوكل كاسوني سكاني فين كان كسبي ساق هكرمو أخذ يوم ما فا وعادا أنا إذا عاد فما في يا خرن يا محمد وثمود إبراهيم أنو ثمود خبيل خافي عادنا كنا ناكلون نينا خير أكل أهود ثمود فنينا فما كان أكل أصالح إبراهيم أنا كان فما في يا خرن القرآن كوي بس فاني نيرها نخيل درقته لأن كان نفهم في يا خرن بي وقد بين لكم وقد تبين لكم من مساكنهم أنا ما كان يمرتي وتم ككيبه من مساكنه نيخا سبتي ديلا إبراهيم ني سبتي دنك نفي بدر مكان وتم أنا أقولي خاصة بدين الحجر إبراهيم بولي خاصة بدي دين نكمل الشهر بولي خندين سبتي حضر موت بديننا دين سبتي أو صدومني أنا نيخا سبتي دين بدر مكان وبه وزين لهم الشيطان أنا كنا برنا لانكي شيطان نمارهم ماتي نبي أعمالهم حاوليلا إن خدنا بافي من الشرك كيف يرى الشرك ما إبراهيم والشر هنون ولياكي والظلم هنون توينيكي بافي والفساد هنون في كوبي بافي وصدهم بذلك إبراهيم أنا نفي نان أنيه وصدهم نسابنا غانيه شيطان نغا نيرا بلين كوري أنا غني باري عن السبيل أي رك بلين دين كرافور إبراهيم السنة سيسة متين تقول دي وكانوا مستبصرين أنا كنا أنو فينا ربما تيمنا بكنا نويرا نخيل نايتوك نانك أمي كنا نويرا إيانو ربيخي إنون دي توغي إولي فانتكر باكولون إنما مستبصرين هيرين شر لما علمتهم الرسل ولكن كانوا آثروا أهواءهم إني دي إني النفاسة أن على عقوله إردن خاكليا فهلكوا ننساب وخينا نهلك نعم وقارون أنا النبي موسى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنا قارون فما في آخرا يا القرآن كويبي وفرعون نعم في النافركان بالبليلا وفرعون عنون فرعون فما في أنا فما في آخرا وهامان أنا أغاس أنتي هاماني أغاس أنتي هاماني نهامان مرة فلونا في نهام منيسر de l'habitara nana nu banque tima ni nanu na haram tima ana ga kane fa mafi ya kharam wala qad ja'ahum musa ana ga yimi sa ga ina ga yikin ne ga halaki fe fa fe ana ga musa fa ne yema bil bayyinati aw dalili fi khaira fa ne ye ko madali ye parce que ta mi sa ga yin wakati kede na fastakbaru ana na ku qaruna yo hamana yo إغا بريدان لاربك فرعون يو
anu ga mi fastakbaru ana ne tan ga yete go kore fil ardi misra bogi kuyu wadi ari hanu misri mi arabi misra arabi ye farafadu ina ga tondi al imana dan kan ya fema wattaqwa anu ala yarga wama kanu ana dali ne mun go findi sabiqina akhi ba man talai akhi talal lumai ana kana ta nawanta musu ida bada me ya kan kada to fa a dai sai mai banta alai kullan bada me fa kullan ala dala na kan banan ga bilin keren kafe falafe wo bayiki akhazna bi dhanbihi kan sukune bi dhanbihi akhawal kubira parce que gawal ko be kenya kere munara kan suku bi dhanbi akhafe kanenen na faminhum man ana ba mi khindena na mi khayama arsalna hasiban ana antu ne yage magori nan samba alaihi ne ma ibada me foy khorwa am foy khorwa nan na samba ne ma alu adi qabili tan hada kikana wa minhum man ana kan defan ne yama akhazatuhu sayyihatu ana jibril ka sarin khorwa nan ne sugu ana ga halaki alu samuda kai ومنهم من أنا قام خند فنّا نيا ما خسفنا به الأرض بوكي نندولا نيتنا ألو قارونا ولا بوكي نكا جيرو بوكي نكا أخافو يفانجيرو ومنهم من أنا قام خند فنّا يا ما نغيب خافي تكيد باقي أغرقنا نتا مدولا ني ألو فرعون نكينيا وما كان الله أنا كنا أنت على مفيني ده ليظلمهم أنا سيتو يجمع Ibrahim anta la fanda ki mulaki akada ali sai to yege no amana rabaida walakin kono kanu ana ne no logo ne yazlimu ne nan to yege ti am kusa yete kan anta la mai to yege ma de anta la wa ma kana Allah yazlimu nye amuna gafala kai c'est très important ana anta la mu fin di mengere na kan to yege ti أنا يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا وجعلتها بينكم محرمة فلا تظالموا أنا ودم كون يدي يو أنا أنتم برا توني غير حرام ينتم أنت نقول ده بنسى كونا وكو أنا كورم برا توني غير حرام ينتكم برا توني غير في النساء حرام كيف أن بينكم فانتك فلا تظالموا أنا كونا مو برا توني غير wona ma woboro to yegede parce que to yege joko ndum mu famma jamane ba mu famma jama fambe ka to yege go kabila na kanku wallahi khafi kundu shi damar na bara me ana ya bara mase humbe fa fala fera ashaitan na kan naki mi khine kay halakima ay khafi be khire shaitan nan ko min fera parce que ay ka wali nya khay nan na kuma mai be wal ko bi na kan yu faral matandi anan bir na khumba mai be hana du su khakali kunna khakali muno manon di to defa ana ga bara ya hay bara masin umbe ayete go anun to yege afe kundu shi halaki na ranun kasara ya hay bara masin umbe altala amu mi khiyo de kirin halakima fo wono ma kisi de ke na fa na kila masa wobe ma yattaquna woga ma la yara di woga no kisi de ala ka gere yo yama mane ke fa bene na take ba khaire fa bene na take ba wobe kana kai fe tulmo ko ko re ana ga fe fa ma meni ne karmo bulen don do to wayin de fa ne wobe a kosi ka naga shuaibu kha wakati foru pom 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 Musa ka wakati be ima to bi la ka bodo fagara afa faga Musa ka kelila den ne kay don koy la parce que ali ga shuaibu bar dengue pom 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 ibara me awa Musa afa Musa tal den ne kay atagi parce que den ne kay way umar Allah ma khilne madiana ka ba alquran yete na fa umbe ma so mi khina kan kumma alquran mai fa umbe ana billahi shuaibu nan ka Allah shuaibu nabi la mai fa mu ga nabi la shuaibu wanda nan da bala wannan ba madiana nara awaso wona kan ko shuaibu nara ba shuaibu ka madiana nabi la musa fa ntaki afan siga madiana ibe da to a confusion fa ko woni la men naam mathalul lazina ala dali ana misir mi ga fi misali lukhudi ne khe wal kubira ba fi
إبراهيم نعم إتون دي توحيد ربادي نعم كوني والكبير باما نعم يقوم والفني دي كريين غير باما نعم أنا فاهمي منافندي نعم أنا غمباني غافي مثالي لوكوني نعم اتخذوا أولياء نغيسا بيسيوغ باتي سيوغي نعم من دون ما الله في على رأي كوي مسولي anu ne yondon ye nu ne yondon ye yi bilin khinene كمثل العنكبوت ne ga wali moy muna fam makana ga wali da ba ga luna allo sare le ke na kenyan allo sare le misali ittakhazati baitan sare le nan fa fala fam bangiti ma no bada ma no bode bangiti ma sare le fan daga fan afan ga bangiti no وإن أوهن البيوت ولا تنبغي هنا غنتي نمكو ينفري بابا no نمارة تنغا ما فويما no نمارة تنغا ما خيمبليما no نمارة تنغا ما ريبي مخي ما توك tulema إبراهيم نمارة تنغا كتنيم no إبراهيم دونك ما قال لك أنفوكو ينار ما قال يستداري نمفنك no هلا تو غانتا ينتانتيما أتوكو تكي سومارا no كونو بانكي فيتا مولانك no وإن أوهن البيوت وإن أوهن البيوت أنا manga fero be bangi biri na kan la kan fu ka biri be na kan yusumuna la baitul ankabut ana ga sare le ga tenara no sare le ga bangi ana ga nanan la kan fu bangi biri na langi be ba mara tanga sese ndikere namma law kanu ya'lamun mbai kai sana kolonno e famu fama yikuye yi masukule yikuye lano no parce que yikuye mu se ne fiese na mfam mai man alo sarele ka banki to mu fen di fama no inna Allah yi verset na kan yiki no kalmo na ngale abdullah ibn al-kahil no nana so yikuyi alar kirin timene ayi science ire mini no sarele ka te science ire kono na wayi konkuya nam inna Allah ana kan balta ala يعلم ما أنت لا في بيرنا لانك كلون يدعون نسين خيبة ما بيرنا في كلون من دونه ما في لا على را no بلا مين من شيء من شيء نسا في نسي موليورا السيس من أخون قالت على ما قالت على بيرنا لانك كلون وهو العزيز أنا منالت على نم في ندير نندمن جيرا نخم متجم في منا الحكيم أجلهم فمن في ندير لون نيتلين كانيرا أنا نغان سا نغان فاري نسادي ننكي أن نغان دغون ندغون دفي ننكي أن نغان يغان كتا في لم نغان يغان كتا نعم وتلك الأمثال أنا دالي مثال نغينكي نا example نغينكي نضربها أنا دالي آتنا يتنا مثال يسام نا example يسام للناس مخيب لأجل إيقاظه أنا كو أخيرا كنو وتبصيره أخاني يخانو فيتو دي وهدايته إمان كانو كانددي وما يعقلها أنا كنا نندي منو مكاغل سوري نا example نا مثال يقافي ما إلا العالم فومي غير نغي في نغلون نليا نغي في ياي كلو ننو منا مثال تودي إنو يتكم منافندار خلق الله السماوات أنا أتعلى نمبر كور سولفريدا والأرض أنو موخي بالحق كنا ما داخل كالكالي خلمة دي إبراهيم أنا كومبي أمو كوري نمبوخي دا كالكالي خاكلمة أي داخل بالحق نون ديننا لا بالباطل أما ركلي كالكالي خاكلمة وذلك من أجل أن يذكر فيها أرجل غنالكو أخلي خفلا يكوري نمبوخي كوي بي أخباتو أخطانتو فمن كفر كان كافر يا بذلك أنا فترك ذكره أنا قال كلف الفيلون وشكره كان كمان عبث بالسماوات والأرض نكا يبر له علوم يخنا خنا بنفي كورن مبوخيرا إن الآية أنا كابنا كون كوندي بلبلنا في ذلك كورن مبوخيدا في كوينون ديلا للمؤمنين كون مخيب نخيد أنقانيا نتان كورن مبوخي كافي ماتو نتان دين سامع نيخا دانقانيا خما أتل ما أنا يا محمد سيا خران أوهي إليك يا رسولنا إذا ما خير فين أطلما إذا سيا خران عليه النبي أوهي إليك نخبر رجل تما من الكتاب القرآن كتاب إلى القرآن كتاب إذا خران تعليما إذا مخي خرارا وتذكيرا
إغا مخيلة توارا وتعبدا إغا في اللي باتسي فنا وأقم الصلاة أنا غبا في نفنا إغا فرلا سال سولي فان إغا نفنا السبتي إبرا في طرفي النهار وزلفا من الليل كوي يعني نمر سيتيرا أنو كوي إبرا فإن ذلك في ذلك عون كبير لك أنا غنا نفهم إما ليدي على الصبر فيما والثبات أنو ثباتي ما إن الصلاة أنا غافل بسالي نغنكي فرسالي تنهى أتننم مخيبادي عن الفحشاء في كوبي ما نغيتو ياغوي والمنكر أنو في خونقي إبرا بيكا موتي بدون فروتي أنا نبرا في النسابرا pourquoi awon kasali da sabati parce que sali na gannaki bima tujiduhu min ishraqati an-nafs wal qalb afama nore nanna salmi khi sondon yikui ano a fonde ko akakali kui ibada me حال تحول بين العبد وبين التلوث بقاذورة الفواحش أنا قال هل نرى نغان سو مسلمي غينو أنا فمنه فواحش نخويلا ومفاسد المنكر وذلك يفيد إقامتها أنا سالي سبتي السابون دينا نجي لا مجرد أدائها أفيفي بسامة والولي نمارا كنا فونا نقولنا وإقامة الصلاة أنا غسالي سبتي تتمثل في الإخلاص فيها أفضل من غمس نيكا خلص ربع كوي السنجينك ثم بطهارة القلب من الالتفات إلى غيرها سندون يفهمان غسنيه سندون يانا مرافين دي سيكبتما بافير على را أثناء أدائها ثانية ثم نغمي بأدائها في أوقاتها أغفي وقت فهم المحدد لها نخل نجري خابه في المساجد مسجد كوي بيوت الله ومع جماعة المسلمين أنو مسلم يميلا إبراهيم أنا تونكو يفهم فونا بين نرانك نانكا ريسبكتني نانكا بيا كياما ننربا سالي يبرا مخيبا نتيمي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أنا مبارنكالي أنت لا خلفين كونينا خان نكي أكبر أنا غنننغو في النهي عن الفحشاء والمنكر إبراهيم ننم فين سمبو على خليفة ننم فين سمبو دنجي فيرا فلفيرا سلمي خيباما فحشاء والمنكر لذكر الله أنت لا خلي مورفي أنت لا خلي فلفي سوابك كينيما أكبر أنا غننا فين دنجي نبيل نلانخيرا مخيما دي فيرا على كو إخانو مكوية دي فحشاء والمنكر نعم والله أنا تعالى يعلم ما أنت على أسيبرنا لانك كلهم تصنعون ونخم بيرنا لانك رباب ومرنا منيه ولا قد يكوي بيبي نبي كنوا با كوي بيني ناويني نفينا تفون كايدا دون كيكي أنا غير هاي نخانيكي يبرا يبرا مثال ساكي فاي يبرا wontin kan nara won kan misale sa alko sai na kan makuya won kan misali sa sai ma kakali na kan toma be guyen ya na kai toma alko sai na kan ya mu na kan toke mi kai kano convaincu de nama kano ladi na fera nana to be asare ile khafi na fin be misali ana ya haye ibara ma ana sabati ti wombe tauhidra ibara me an lanki أنت على كلمة فيما أمام برا أو ينبون يتي شرك فن أنا غيها يبرا لا لي ميخاف سمانتيا خرمي les hommes de science أني برني خاف سمانتيا ما سنغمبه ما لا لي مول مندوما نحن لا نخي أنت على كلهم إيه لخا ما كان كتير كلون إيه لخا أخلي فني كلون إيه لخا كمان كو أنو خا آية أنو خا سريه أنو نيجوندو نيج كلون donc hayama fammalan ne la lim moli nan fisa birim ne na bana na kai fan duniya lon ne soto ne na fan fisa e bida me kharanta de non kharam me khimu no mallan wallahi malam ane fan lan watan karanta anti de fana min de yamane ka tikane kanena yamane ka kanena ibada me awa ana ga ya bara ya karan wumbe fa fa le fera Allah ngana wakati bi ngana alquran karan ka
نيا كرمو القرآن أخواري كرم فيه واجب نارا ومبه ومن وكلي ومن مخي قرارا ووكلي ونسالي لسبتي ونال خليفة فينكم ونسالي ونال خليفة فينكم ni khadon se lanka nanama ruh khadon se wurdi nara al khalifin kon fe gbegbe nara awa alhamdulillah rabbil alamin ana salifa nara sabati alquran naga kharan awa mkhina gatin wurdi da bade na faida na ganna na kuyi ya yabara wondo na karantera na to la lingire wo mulamma won kagbenten menira lankane wonne sali da sabatima won kasali da ba arabaki yati namma won sonne ya qori seni ye hakamali won man na so sali kuyi won ga won forcer won ka kali karasi altala kha من جاء خدونا يا ربي يا إلهي على خير ولا كده لوني سبتهم به على غصافة مكفوم به على غهير مكفوم به صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك اللهم اجعلنا من الذين يشفع لهم القرآن يوم القيامة اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنا نسألك أن تجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم في ميزان حسنات آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان اللهم إنا نسألك اللهم أصلح ولاة أمورنا ووفقهم للعمل في رعاياهم والإحسان إليه والشفقة بهم والرفق بهم والعناية بصالحهم وارزقهم البطانة الصالحة التي تهدي إلى الحق وتعين عليه اللهم اجعل بلادنا لجنة من خير بلاد المسلمين اللهم اجعلها آمنة مطمئنة يأتيها رزقها في كل مكان وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وميامي يتوربيتو ألغا وندنا فيما نغم فما بلندفا ألغا وندنا فيما نغم فما يامي بلندفا ألغا وندنا فيما نغم فما يامي بلندفا ألغا سافا يربا ومبير من غير غير سوق يامي نغربي ألغا سرفاي في أبير ما بحق الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي